الشيخ القاري المقري الأستاذ الماهر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. الشيخ المقري عبد الغفار المكابي يتلو علينا وعلى مسامع الناس أن يفرح صدورنا وينبر قلوبنا ويسكن نفوسنا، فليتفضل مشكورا ومعجورا فضيلة الشيخ القاری المقری عبد الغفار المکابی. یہ بات میں بیان کرنی بھول گیا شروع میں کہ جامعہ مصر میں بہت بڑے شیخ گزرے ہیں اپنے فن کے ماہر، جو اس فن سے وابستہ ہیں وہ جانتے ہیں. الشیخ محمد اللیثی، انہوں نے عراق میں اپنا لوہا منوایا اور ان کے نام سے وہاں انسٹیٹیوٹ قائم ہے جامعہ اللیثیہ کے نام سے، اور پورا ایک گروہ اور ایک اجتماع ہے، اور ان کی آواز ایک فن کی حیثیت رکھتی ہے، اور جو ان کے لہجے میں پڑھتے ہیں ان کی ایک منفرد پہچان، اور مصر میں انہیں وقار کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. یہ ہمارے معزز مہمان عبد الغفار مکابی الشیخ اللیثی کے بھانجے ہیں، جنہوں نے انہیں سنا ہے یقیناً وہ اس یاد کو تازہ رکھیں گے. اللہ ہمارے اس انعام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. الشیخ عبد الغفار المکابی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من طفلة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. تردد خلينا. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون كثيرا ليس ما شاء الله عليك يا أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم الذي جعل لكم
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وإليه ترجعون وإليه بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا
فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم بسم خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أحسنت وأجملت والله جميل يا شيخ الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك
ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها صدق الله अहबाब से गुजारिश है कि बड़े सुकून तहम्मुल के साथ एक मरतबा फिर आपका शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह ताला आपका आना। हम आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं और बहुत दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। जितने दोस्त अहबाब आए हैं हम इनका दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और सब अहबाब दोस्त खाना खाकर जाएं।
मेहरबानी।